السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الأخوات، نتمنى تكونوا بخير على خير ومرحبا بكم في فيديو جديد وصفة جديدة. مرحبا بكم في قناة البساطة مع فاطمة السويرية. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الإعجاب ديالكم والوصفة تنال رضاكم والله يخطيكم عليا. شكرا على البارطاج، شكرا على التعليق ديالكم والله يخطيكم، وخليكم مع الوصفة اخوتي. بالنسبة للوصفة اليوم غنشارك معكم مسمنة بحجم عائلي، كتجي سهلة البنات وخفيفة في نفس الوقت، والمقادير كلشي موجود عندك في البيت، خصوصا في هذه الوقيته ديال الغلاء البنات. راكم عارفين الانسان كيقضي بداك الشيء اللي عنده. المهم اول حاجه نبداو بسم الله على بركه الله. كما تتشوفوا معايا هنايا عندي 5 الكيسان ديال الدقيق، ودرت شويه الملحه، ودرت نص معلقه ديال خميره الحلويات، ومعلقه كبيره ديال الخل. بالنسبه للدقيقه البنات عبرت بالكاس ديال العنبه، غادي نعجن بالماء عادي ديال الروبيني. من بعد ما غنعجن العجينه غادي نجمعها، ما غادي ندلكها ما والو، ومن بعد البنات غادي نديرها في سميتو في بلاستيكه وغنخليها ترتاح مزيان البنات. العجينه قد ما ارتاحت مزيان كتنجح معكم في جميع المملحات، وفي اي حاجه بغيتو تصايبوا شي حاجه مالحه ولا حلوه. المهم العجينه ضروري تعجنوها بكري. دابا البنات غادي ندوز باش نصايب الحشوه. كما تتعرفوني انا دائما تدير معكم هاد الحشوه ديال لادنت. صراحه قليل قليل فين كندير ديك الكفته. المهم ما كتعجبنيش انا بزاف الكفته، لهذا كندير لها دنت بزاف صافي. ولكن بعض المرات الانسان كيبغي يغير، ولا كندير الطون مثلا كنطيب الحوشوه وكنجيب الطون وكنخوي عليها. ولكن دابا اغلبيه متوفر عندي لادنت صافي، كندير هكا غير الحشوات. كنعمرهم بلا دنت والخضره هكايا بزاف. يعني حتى الخضره اللي كتدخلوها في هذا الشيء ديال المملحات وسميتو راه كياكلوها الدراري. المهم اللي ما كياكلوش ولادو هكايا الخضره عادي ديروها في هاد الحشوات مثلا، والله كيجيو خطيره البنات وكياكلوها. المهم هنايا راني قطعت شويه د لادانت وحكيت خيزو، وغنحك دابا القرعه خضراء صافي. وغادي نجمع المكونات هنايا في هاد البقيله، وغادي نضيف عليهم شويه الزيت الروميه، وغادي نزيد عليهم البنات شويه ديال سميتو ديال البزار. ولكن عندي انا داك البزار فيه حبوب غلاط. غادي نجيب الغربال، غادي نغربل داك البزار، وباش ناخذ انا غير ديك الغبره، ما بغيتش دوك الحبوب اللي باينين. صافي هنا جبت دريس ديال الثومه حكيتو على الحشوه صافي. غادي نستمر هكايا، ومن بعد غادي نرد الحشوه ديالي تشحر ان شاء الله. صافي الاخوات هنايا الحشوه ديالها كما تشوفوا ها هي تشحرات. غادي نخلط المكونات مع بعضياتهم. وهنا جهدت البوطه باش لازم ما تطلقش ليا الماء، هي والقرعه والخيزو. غادي نضيف عليهم واحد الضامه ديال البنه ديال الحوت، المهم كنورا البنات، ومعلقه صغيره ديال الكنجبير والزعفران والتحميره كذلك، وشويه د الملحه. الا عندكم حتى داك معجون الطماطم نضيفوه حتى هي زوينه. غادي نخلط سميتها المقله ديالي او الحشوه. غنخلط نخلطها ونخليها طيب. وغادي نرقد شويه الشعير فيغميسيل في الماء سخون. من بعد ما ترقد غادي نصفيها وغادي نضيفها على الحشوه. دابا البنات غادي ندوزو باش غادي نقطعوا العجينه ديالنا. هنا العجينه من بعد ما ارتحت كما تشوفوا كتجي على هذه الطريقه، كترتاح البنات صراحه وكتسهل في الخدمه. المهم انا هنايا راه عجنتها مع جويه ديك الجوج ديال النهار البنات ماشي الليل. مع ديك جويه ديال الجوج ما بديت نعمرها حتى ل5. المهم خليتها ترتاح صراحه. صافي هنا غنستعن بشويه الزيت، ضروري هنايا شويه الزيت غندهن يديا، وغنقطع الكويرات على 4. ضروري البنات هاد تخرجوا منها 4 الكرات باش نوريكم الطريقه كيفاش غادي تعمروا المسمنه ديالكم وتجيكم كبيره بحجم عائله، حجم عائلي عفوا. نتلاقاو البنات من بعد ما نكمل التقطاع ديال العجينه، وغنخليها ترتاح كما قلت لكم للمره الثانيه. صافي البنات هنا من بعد ما ارتحت العجينه المره الثانيه غادي ناخذ الكره الاولى اللي بديت بها
هي اللي غادي نطلق، وكنستعن بالزيت دائما. صراحه العجينه الا ارتحت البنات كتسهل تلقيها فوق سطح العمل. صافي ماشي شي حاجه اللي صعيبه، دغيا كتلقيها ودغيا كتمشي معاك. غادي نحاول نطلقها مزيان مزيان. المهم هنايا من بعد ما جمعت الاولى درتها على شكل مسمنه، دابا جبت الثانيه البنات غادي نطلقها حتى هي بنفس الطريقه. وهاد الثانيه البنات ضروري غادي ندهنها بالزبده، حيت غادي ندير فيها ديك المسمنه الاولى ضروري. اما هذيك الاولى البنات انا ما دهنتهاش بالزبده، كندهن غير الثانيه صافي اللي غادي نحط فيها اختها صافي. المهم كما تتشوفوا معايا كلشي واضح في الفيديو وكلشي سهل. غادي نجيب دابا المسمنه الاولى، غادي نديرها نحطها على اختها ونطويها البنات عادي كيمسمن عادي صافي. وغادي نخليها جانبا ترتاح وغادي ندوز نكمل الاخرى. هنا من بعد ما ساليت العجينه، من بعد ما قاديتهم صافي غادي ندوز دابا غادي نقاد المسمنه الاولى اللي سبقتها هي باش قرصتها. جبت الطاوه فرشت عليها ورق ديال المطبخ ضروري، وكندهنو بالزيت باش حتى المسمنه تساعدني في التقراص. صافي غادي نطلقها مزيان مزيان. راه العمليه سهله جدا ماشي صعيبه، واللي بغى يطلقها فوق سطح العمل له الاختيار فقط. يعني انا درتها نيشان صافي. هنا من بعد ما طلقت العجينه غادي نجيب الحشوه اللي بردت وخلطت معها الشعريه ديال الروز او الشعريه فيرميسيل. غادي نقادها فوق الحشوه فوق العجينه عفوا. ما تديوش عليا البنات مره والله الا كتلف ليا الهضره، غير قبلوا على اختكم وصافي. غادي نسالي، غادي نقاد الحشوه على هذا الشكل. كلشي واضح البنات في الفيديو. من بعد ما غادي نقادها غادي نجيب البنات فرماج موتزاريلا. هنايا جبت واحد 20 درهم ديال الفرماج، حكيته ودرته في بلاستيكه ودرته في الثلاجه. وقت ما بغيت نصايب شي حاجه هكا بحال بيتزا ولا شي حاجه ديال مملحات نجبد منه شويه، واخا الوقت صراحه غلات، ولكن راكم عارفين البنات الانسان ما يقدرش يستغنى على شي حاجه، خصوصا في الكاسكروت ولا في العشاء كيبغي بنادم يغير. المهم هنايا غادي نجيب العجينه الثانيه او المسمنه الثانيه، هذه طلقتها البنات فوق سطح العمل وجبتها نيشان فوق الحشوه. وبديت دابا كندخل في الجوانب وكنضغط عليهم كنقرصهم، ولا كان شي زائد في العجينه ولا شي فائض كنحيدو، يعني كنقصو صافي باش ما تجينيش عاوتاني ديك المسمنه معجنه فيها قوت العجين في الداخل. يعني اي فائض شاطليه كنزولو بيديا. وغادي نقادها مزيان مزيان. من بعد البنات ما غادي نسالي الطريقه، غادي نجيب واحد كيردون وغادي نثقب العجينه. علاش غادي نثقبها؟ باش يخرج منها داك البخار وطيب مزيان وما ترتقش ليا وما تخرجش من هذيك الحشوه. المهم الحباب ديالي خليكم مع الفيديو من الاول حتى الاخير. وصافي البنات من بعد ما غادي نثقبها كما تشوفوا على هذه الطريقه غادي ندهنها بالزبده. غندهنها بالزبده وغادي ندخلها للفران باش طيب. من بعد ما غنشوفها تحمرات ليا غادي نخرجها وغادي ندهنها بشويه شويه هذاك صفار البيض وقهوه سريعه الذوبان، غير باش تاخذ ليا داك اللون الذهبي ديال المملحات. وبالنسبه للفران البنات راه ديجا شعلته، وضروري تكون العافيه مجهده باش ما تجيش في الداخل ديك العجينه مدقسه وما طيباش. ضروري خصها تكون طيبه، تكون هكا العافيه مجهده ويسخن الفران. صافي الخوت ديالي خليكم مع الفيديو نتلاقاو في الشكل النهائي. من بعد البنات ما وجدت المسمنه ديالي من بعد ما طابت وخرجتها من الفران كتجي على هذا الشكل، كتجي رائعه وبنينه في نفس الوقت ومقرمشه وبحجم عائلي، ماشي كتعمري مسمنه بسمنه. المهم كضربي عصفورين بحجر واحد، كدير مسمنه كبيره وكتعمريها وكتنوضي بحالك. الحباب ديالي هاد المسمنه دابا كتستاهل واحد الكويس ديالها ديال مشحر. نتمنى تجربوها اكيد وتنال اعجابكم وتنال رضاكم، واللي عجبات وصفه يجربها علاش لا، وخليو لي التعليق ديالكم. ومرحبا بكم، مرحبا بالناس اللي انضموا للقناه. شكرا لكم بزاف، شكرا الناس اللي كيشاهدوني قديما، شكرا الناس اللي كيدعموني بزاف على اختكم، وشكرا على المسانده ديالكم. وبسلام عليكم الى الفيديو الماجي ان شاء الله.